مساء الخير عليكم جميعا. النهاردة هنعمل مع بعض بطريقة مبسطة جدا دجاج البروست، مقرمش من بره وطري جدا جدا من جوه. هعمل جنبه انا مكرونة تمام وبابا غنوج بالرمان والزبادي. يلا بينا علشان نشوف بتتعمل ازاي. معايا 4 من الدبابيس بعد ما غسلتهم كويس. هجيب دلوقتي سكينة تمام وهنفتحه بطريقة جديدة جدا بس سهلة خالص. باجي دلوقتي من عند اللحمة بتاعة الدجاج بفصلها من العظمة اللي بتبقى موجودة، وبعد كده باجي من النص واروح اسميها علشان تكون سهلة معايا زي ما احنا شايفين دلوقتي. بعد ما هفصلهم كويس من بعض بايديا بقى خلاص هقدر ان انا افتحها على طول لان هي سهلة خالص، بس هي عايزة سكينة تبقى حامية شوية. بس كده زي ما احنا شايفينها ان هي سهلة جدا جدا ان احنا بنخليها من العظم، بس طبعا بنسيبها جوه العظمية مش بنشيلها. نعمل واحدة تانية مع بعض علشان نشوف بتتعمل ازاي. بعد كده خلاص كده هي خلصت. هنجيب مع بعض بولة فيها مية، ومع المية ملح، فلفل اسمر، كركم، بابريكا، توم وبصل بودر، سكر وشوية من الخل. بعد كده بقلبهم كويس وبحط فيهم الدبابيس بتاعة الدجاج وبحطها في التلاجة ساعة او اكتر. انا دلوقتي هجيب كوبايتين من الدقيق، كوباية من النشا، وهحط التوابل ملح وفلفل اسمر وبصل وتوم باودر، زعتر وكركم ومرقة فورية وكمان بيكنج باودر. هجيب دلوقتي الدجاج من التوابل بتاعته اللي بالمية وهحطه في الدقيق بالنشا، وبعد كده انا معايا بولة فيها مية متلجة، مية ساقعة جدا. هو ده اللي هعمل بيها الكفر. بحطها جوه المية وبعد كده هرجع تاني في التتبيلة اللي احنا عاملينها بالدقيق والنشا، وارجع تاني احطها في المية. بنعمل كده 3 أو 4 مرات بتدي معانا كفر حلو جدا جدا. دي كده اخر مرة حطيناه. هنشيله دلوقتي وهنحطه معانا في الطبق، ونجيب واحدة تانية ونعمله برضو زي ما عملنا، ونكمل لاخر الدبابيس اللي معانا زي ما احنا شفنا دلوقتي. نجيب واحدة تانية وبرضو نعمله بس كده. معايا دلوقتي زيت غزير وسخن جدا جدا، هحط فيه الدبابيس، بس هنخلي بالنا ان الدبابيس دي مش مسلوقة قبل كده، فاحنا لازم بعد ما بتكون الزيت سخن جدا وبنحطه جواه بنوطي عليه وبنقلبه مرة من هنا ومرة من هنا علشان نتأكد ان هو استوى كويس جدا من جوه، اللحمة بتاعتها تكون استوت. ولما بتأكد ان هي استوت خالص بروح معليه عليها علشان تديني القرمشة من بره اللي احنا عايزينها، طرية من جوه ومقرمشة من بره. بعد كده بطلعها، مش بطلعها على مناديل ولا على ورق ولا على حاجة مقفولة، لا بطلعها على حاجة مفتوحة زي ما احنا شايفين كده، مصفى او اي شبكة زي ما احنا شايفين، علشان القرمشة تفضل فيها زي ما هي. وبكده تكون حلقتنا خلصت. يا رب تكون عجبتكم، ونتقابل بإذن الله في وصفة جديدة مع توتة. وما ننساش لايك وشير وسبسكرايب. إلى اللقاء.